شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان। माह रमजान वो है जिसमें कुरान उतारा गया, जो लोगों को हिदायत करने वाला है। क़यामुल लैल, नमाज़ें तरावीह शेख अब्दुल बासित अल-मंशावी के साथ। ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يهبط من خشية الله وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله